الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. جزا الله تعالى عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إله العالمين، हमारी हाज़री